اسمي رازميك دونجيان. عمري 34 سنة. خريج جامعة حلب كلية الاقتصاد. ساكن بحلب سوريا. متأهل. عندي ولدين. وحاليا عايش بسوريا بحلب، وعامل هالمشروع، مشروع الصغير، ورشة مكابس صناعية. عبارة عن مشروع صغير حاولنا نعمله بعد فترة الحرب، لحتى نعيل حالنا. الحرب، موضوع الحرب أنا إذا بدي أحكي فيه بحكي فيه صفحات وكتب، لأنه الأثر اللي خلاه بنفوسنا لحديت الآن ما بتوصف. نحن تأثرنا بالحرب ماديا، معنويا، نفسيا، وفقدنا أعزاء وأحباء وأصدقاء بهالحرب. ولكن الأمل دايما موجود، وبنحاول دايما نتثبت بهالأمل لحتى ننطلق من جديد. بدايات الحرب أنا خسرت مكان عملي، خسرت الورشة اللي كنت عم بشتغل فيه، وهالخسارة أدى لعطل عن العمل. انجبرت إنه أسافر برات سوريا. ضليت تقريبا 3 سنين برات سوريا، تغربت مثل ما بقولوا. والغربة صعبة، بما إنه أنت بعيد عن أهلك، بعيد عن أصحابك، بعيد عن بيتك. الغربة صعبة لما بتفيق الصبح وما بتشوف وجوه مألوفة. الغربة صعبة لما بتحاول تشتغل بس ما بتلاقي الشغل المناسب لك، فتنجبر تشتغل لحتى تعيل أهلك، تعيل أولادك. الغربة صعبة لما تنجبر تتغرب. فبعد ما تحررت حلب وأهلي خبروني إنه في مجال إنه نرجع ونبدأ من جديد، أخذت عائلتي ورجعت على حلب. أنا قدمت مشروعي لهوب سنتر. سمعت إنه في مكتب معين للمشاريع الصغيرة والمتوسطة، فكوني متخرج من كلية الاقتصاد جهزت ملف بيتضمن طبيعة المشروع، بيتضمن المستلزمات المشروع، ومع جدوى اقتصادية بسيطة حول المشروع. وبعد المقابلة قبلوا المشروع ومولوا لي، وأنا اليوم الحمد لله بمكان عملي بتمويل من هوب سنتر، ومثل ما بقولوا دار الدولاب. نحن بنشتغل بمعادن مختلفة، بنشتغل بالحديد، بنشتغل بالنحاس، ونشتغل بالألمنيوم. في عنا قوالب صناعية لتشكيل المعادن. القوالب نحن بنصنعها محليا، ونعمل على تشكيل المعادن حسب طلب السوق، حسب رغبة المشتري. في عنا أصناف أساسية نحن بنشتغل عليها، وهي أصناف بتخدم الزراعة، بتخدم الصناعة، وبتخدم الإلكترونيات الكهربائية. وعم نحاول يكون في عنا جودة عالية وأسعار منافسة، كون في نفس المنتجات التجار بيستوردوه من برا، ولكن الحمد لله نحن بإنتاجنا، بجودتنا، وبأسعارنا المنافسة صرنا ننافس البضاعات المستوردة، وصار في عنا سوق منيح في السوق السورية. لما بدينا المشروع كان الهدف إنه أول شيء نعيل حالنا، ونختار مكان المشروع بحيث يكون بمنطقة شعبية، ونستفاد من اليد العاملة العاطلة بسبب الحرب اللي صارت بسوريا. فقدمنا المشروع وذكرنا فيه إنه نحن بهالمشروع نحسن نعيل من عيلتين ل3 عيال، ونخلق فرص عمل من 4 ل6 أشخاص. فهذا الشيء كان نقطة مميزة ركزوا عليها الجماعة اللي كانوا عم بدرسوا الموضوع. وحاليا عم نسعى إنه يكون في عنا يد عاملة أكثر بما يخدم إنتاجنا، ونوسع الإنتاج.
باحلم بالمستقبل إنه يكون في عندي مصنع. هلأ متل ما بيقولوا كبّر أحلامك لحتى تحصل جزء منها، ولكن آآ نعرف إنه بالمتابعة ممكن نحصل القدر المستطاع من هالحلم.